Hi everyone, hi beauties, عسلامة مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم رجعت لكم avec la fameuse Get Ready With Me للعيد. En fait ملي بديت شان يوتيوب متاعي الفيديو هذايا كل عام صورتهالكم وانا فرحانة برشا اللي السنة زادا صورتهالكم بلوتو قاعدة قدام الكاميرا نصور لكم فيها. في الفيديو هذايا كيما العادة بتشوفوا معايا ميك اب توتوريال، هير توتوريال، اوتفيت والاكسسوار اللي انا اخترتهم ان شاء الله باش نلبسهم للعيد. و فوالا ابونيفو كان ما كنتش ابوني وحطوا لي ثامز اب خاطر نفرح برشا وتشجعوني باش نواصل في اليوتيوب ونعمل دي فيديو كرياتيف وكل شيء. وتوا نتعداو الفيديو هذي. اول حاجه باش نبدا بها هي اللي انا جو يدغاتي ما بو في رمضان ديما ننقص برشا ماء دونك البو نتاعي تولي سيش اي دوكو باش نستعمل فيس ماسك هذايا نتاع باليا اللي هو معمول بلي زيكستري دو لويل دافوكا وبالميال اللي الكومبي نتاعهم تعطي ان فيزاج نوري هيدغاتي و سورتو بيوريفيي. وفوالا الماسك هذا يقعد 10 à 15 minutes ومن بعد كي نحيه جو ماسك الليكيد اللي فيه الكل على وجهي pour obtenir une bonne mine و ensuite نشفه شويه بشويه باش هكاكا نحضر البو نتاعي للابليكاسيون تاع الميك اب. Ensuite, je vais appliquer la strap cream de MAC qui elle va hydrater ma peau ou en même temps, باش تكون هي الباز للابليكاسيون تاع الفون دو تان بعد. وباش نستعمل اون باز دو زيو باش هكاكا كون جابليك الاي شادو نتاعي لي كولور يطلعوا بيغمونتي بالضبط كيما في الباليت وسورتو يشدوا لي نهار كامل. للي سورسي نتاعي ديما نستعمل البرو براش نتاع فاينكو ونستعمل لو كريون نتاع NYX اللي هو في الكولور اكسبريسو بالضبط في اللون نتاع شعر حواجبي. في الفيديو اليوم وكيما العادة باش نستعمل لو سيت كومبلي نتاع فاينكو اللي فيه 9 بانسو لابليكاسيون نتاع مكياج الوجه والعينين. للميك اب توتوريال اليوم باش نستعمل لا باليت مودرن رينيسانس نتاع اناستازيا بيفرلي هيلز وباش نستعمل فيها 5 اي شادوز ديفيرون بور رياليزي مون لوك. نبداو بالولاني واللي هو باش يكون الكولور دو باز نتاعي. يساجي دان بيج هكايا اون كولور نيوت هذيا باش نحطها في الكوان اكسترن نتاع عيني ونخدمها للكوان انترن باش هكاكا تعملي اون سيغتان ترانزيسيون. باش نتعدى الاي شادو ثاني واللي هو عاطي شويه هكا ابان على لورانج دونك هذا كيف يفا مو سيرفير دون كولور دو ترانزيسيون. ونتعدى توا الاي شادو اللي هو هيبر بيغمونتي واللون نتاعو فريمون على اورانج وكيف نخدمو ان سوبربوزيسيون مع لي دو كولور اللي انا حطيتهم قبيله وكيما العاده من البرا للداخل. قد ما جي ستامبل فار بوبيير قد ما لي كولور كلهم يدخلوا في بعضهم وهكيكا يعطيو ان ايفي مزيان برشا. باش نستعمل توا ان بانسو دو بريسيزيون وباش نعمل ان اي كات دونك باش نحط الكونسيلر في عيني من القدام دون تال فاسون ننظف بيه الاي شادو اللي عملته الكل ونخلي البلاندينغ اللي عملته من الفوق. وباش نتعدى توا للاي شادو اللي لونه على دوغي بيغمونتي وفيه برشا بايات وباش نحطه في الانر كورنر نتاع عيني بالضبط وين انا حطيت الكونسيلر. وتوا باش ناخذ ان اي شادو اللي هو بلو سامبر على المارون وباش نحطه في الكوان اكسترن نتاع عيني وباش نحاول نخدمه بشويه باش هكاكا ندخلو مع الكولور اللي فيها البايات. تاب هذه درد مكياج العينين اكثر اكسنتوي. وباش نتعدى توا للابليكاسيون تاع الفون دو تان دونك نستعمل الفونديشن براش نتاع فاينكو و جابليك لو تو افيك بريسيزيون على وجهي. والإتاب نتاع الكونسيلر ديما نحطو تحت عينيا في تكنونتي شويه فوق فمي في جبيني البلايص اللي انا نحب نوضحهم اكثر في وجهي. Ensuite je passe l'application تاع البودر دونك هذيا باش تعملي سيتينغ للفون دو تان تاعي للكونسيلر للحاجات الكلهم. واليوم j'ai décidé de porter des faux cils donc juste le temps اللي نلبسهم ونرجع لكم. ومن بعد نكمل الابليكاسيون تاع مكياج عيني من لوطا دونك نعاود نرجع للباليت نعاود نرجع للاي شادو لورانج والاي شادو مارون وش لي ابليك ببيتي شادو نتاع فاينكو. ومن بعد نحط الماسكارا في عيني من لوطا وفي عيني من الفوق باش ندخل لاشز نتاعي مع لي فوسيل. ونتعدى الكونتورينغ دونك جو لابليك بالفاسون هذيا بالضبط ديما نحط شويه على خشمي ديما نحط شويه بالضبط وين الفارم نتاع داغنونه نتاعي وزيدا كيف يجبيني. ensuite j'applique le fard à joues pour un effet de bonne mine. وبيان سور الهايلايت بالهايلايتر نتاع فاينكو دونك نحطو ديما بالضبط تحت عيني نحطو في خشمي نحطو شويه فوق فمي معني لي كوان اللي انا نحبهم بالحق يظهروا في وجهي.
En ce qui concerne les rouges à lèvres, j'ai sélectionné 3 ألوان différents. Donc عندي زوز متاع نواييكس، واحد على المارون والاخر على الغوزي فريمون نيود على الاخر on dirait ماني عامله حتى شيء. والفافوري متاعي دو مومون اللي هو متاع سيفورا. ودايوغ الكولور نتاعو جايه ما بين لي دو كولور نتاع لي روج ليفر الاخرين. وفلا في الميك اب توتوريال هذايا باش نستعمل سولي دو سيفورا خاطر حسيت لي يمشي اكثر مع مكياج عينيا وكل شيء. Et pour finir باش نستعمل لو سبراي فيكساتور نتاع المكياج نتاع Urban Decay اللي هو احسن واحد عندي. وفوالا بيوتيز كمان الميك اب توتوريال. انا لي كولور اللي اخترتهم المكياج نتاعي خاطر حسيتهم يواتيو برشا الغوب اللي باش نلبسها ان شاء الله. دونك فوالا تويكا لازم نتعداو للهير توتوريال باش نوريكم بالضبط كيف باش نعمل شعري. دونك ديما لور دي ايفينمون ولا كان فما عيد ولا رسام ولا حاجه اون جينيرال نعمل شعري بوكلي. مي الروبه اللي اخترت باش نلبسها ولي اكسسوار وكل شيء خممت لي كي يبدا شعري جوست غايد مجبود هكايا سامبل على الاخر يجي مع احلى برشا. En plus ديما يجوني دي كيستيون من عندكم بيوتيز تسالوني كيفاش نجبد شعري وكل. دونك فوالا في الفيديو هذايا باش نوريكم لي زيتاب بالضبط كيفاش نعمل. قبل ما نجبد شعري نمشطو بالكتي، من بعد نقسمه على 2، من بعد كل بارتي نقسمها على 2-3 مرات انا وكيفاش نحب. القسم تاعي ديما نجبدها بخلاص والشعري ديما نجبدو ببروس. كل بارتي نجبدها نلويها على بعضها ونحطها في المريول متاعي باش من بعديكا كي نصيبها تولي فيها كاين سيغتان اوندولاسيون. باش نخلي الفرق متاع شعري في بلاصتو ان جينيرال ديما نستعمل هير سبراي او ما نحطش برشا جوست شويه كهو. باش تكون عندي une certaine brillance في شعري دونك نستعمل السيروم هذايا متاع لوريال. وفوالا بيوتيز هكاكا كيفاش ديما نجبد شعري وكل. ان شاء الله كان تحبوا نعمل لكم اون فيديو فيها دو ا جوسكا زد كيفاش مندي شعري مبلول للي نشيح وفوالا تشوفوا معايا لي زيتاب كل. سينون تويكا يلي تام باش تعديو لللبسه ولي اكسسوار وكل شيء. حبيت نلبس حاجه فاتحه وجاوتي بور سيت تري بيل روب وني على الاخر لي ديتاي اللي فيها لي لاسي في لي زيبول الفي كات من القدام الفلس نتاعها اللي هكا عاطين على ستاف مشيو بالضبط مع ساكاما نتاعي الفولان اللي فيها من لوطا وسورتو اللي هي طويله هكا ال دون اون تري بيل سيلويت للبدن. لبست معها دي اكسسوار فينو على الاخر اللي هما كلهم في دوري ولبست معها دي ميتالون اللي هما بلاستيفي والكولور نتاعهم نيود. وكاهو بيوتيز ان شاء الله عيدكم مبروك وان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير انتم والعباد اللي تحبوهم وعائلتكم وكل شيء. ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجايه. بيزو نحبكم باي باي.